خلاص. هلا وغلا، حي الله ابو راشد، يا حي الله الوجه. هلا ابو فهد. بشر، القصيدة جاهزة؟ عفا عليك يا ابو فهد. جاهز. كتبت قصيدة تخلد للتاريخ. يعطيك العافية يا ابو راشد، وانا والله كنت واثق فيك. انت غالي يا ابو فهد، وماجد كمان عزيز وغالي. هالحين انا موجود عند ماجد، والرجال ترى يبغى يشكرك شخصيا. انتظر يا ابو راشد، انتظر. يا ماجد تعال. هذا هو جاي يا ابو راشد. الله يعطيك العافيه يا ابو راشد، ما قصرت والله، ما ادري كيف اشكرك. هذا ما قلت لك هات سكري وما مين ذا يا ابو فهد؟ مين ذا؟ افا كيف مين ذا؟ هذا ماجد بشحمه ولحمه. الحين انت ماجد المهندس؟ ايوه يا ابو راشد، انا ماجد المهندس، صاحب الورشه اللي كانت قريبه من بيتك. او نسيتني؟ اخر مره صلحت لك فيها الفحمات حق الفرامل، نسيت يا ابو راشد؟ لا ما نسيت. المهم شكرا لك على القصيده، وانا عرسي الاسبوع الجاي، واشتري القصيده مستعجل لانه انا اسجلها في الاستديو شيله، يسمعوها كلهم يسجلوها شيله. ايه توهقنا. ويا من يا ابو راشد تستعجل بها وارسلها له عند ابو فهد واتساب، لانه انا اشتي يكتبوه. ايه تم بأمان الله. خليها لي. هذا ماجد المهندس. باقي سعد المبلط، ليش ما نعمل له قصيده؟ ونجيب معاهم حسن شاكوش. ايوه حسن شاكوش، نحتاج له في الطبلي، تخليها على الميزان على الوضله. تكون دريتشها الصبح. صحيح. ايه لا بك ولا بطفاية المكنسة، والزرزرة اللي زرزرتها عليا، والهنجمة وخليتها نمشي على صبع الرجولين. ناصر فاهم ما حقك العمال دونا. شاعر ها؟ اللي كان الكفيل بتاعنا. يا وردة إلى المحطة. هيا يا عم ناصر. هيا لحظة شوي بس. هيا أفهم.